صباح الخير عليكم خياتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم خياتي جينا ب une recette جديده، une recette كاين اللي يعرفها وكاين اللي ما يعرفهاش. بسم الله. هنايا عندنا الباذنجان، اللي ما ياكلولوش ولادو الباذنجان ولا هاد la recette هايلة. هنايا رفدت 3 حبات باذنجان وانتي ترفدي على حساب العائلة تاعك. شوفوا قطعتهم ودرتهم في الماء، نقيتهم ب l'économe ومن بعد قطعتهم en cubes هكذايا، درتهم في الماء والملح باش يطلق كاع هذيك الكحوليه. ودوك هنا نصفيهم ونديرهم يتقلاو. راني درت حوالي 3 مغارف ولا 4 تاع الزيت، ما تكتروش، ديروه برك à petit feu وخليوه ماشي à petit feu à petit feu، ما تنقصولوش كامل هكذا، وما ديرولوش الملح parce que الماء اللي كان فيه الملح او ولا مالح الباذنجان ولا normal بلا ما تزيدولو هكذايا. مسح غطيوه بالغطيوه باش la vapeur هذيك تحبط عليه ويطيب لكم وما يشربش بزاف الزيت. هنا خياتي دوكا ندوزو نديرو sauce tomate باش نرافقوه، نديرو فيه هذوك les boulettes تاع الباذنجان. نديرو شوية زيت هنا. انا هنا خياتي عندي 3 حبات طوماطيش قطعتهم طيبتهم وميكسيتهم، وهنايا عندي 2 سنينات ثوم وعندي شوية طوماطيش conserve مغرفه تاع قهوة. وهنا خياتي التوابل عندي الملح، فلفل عكري حلو، هنا عكري حار، شوية كمون، شوية فلفل كحل. هنا خياتي نزيدو لها شوية ماء، ما نكثروش بزاف، قسمه طيب الطوماطيش يعني طايبه، قسمه تغلي شوية برك le temps لي نوجدو les boulettes تاعنا. هنا خياتي كي يطيب الباذنجان ما تخليوهش يحمر، نحيوه ديروه في papier absorbant ومن بعد نحيوه في تبسي، نمعسوه قبل كاع ب la fourchette نعبزوه مليح ونخلطوه. هنا خياتي بعد ما معستو كامل عبزتو كاع ب la fourchette، ها هو نديروه هنايا. صدقوني هاد الباذنجان يعني même اللي ما ياكلش الباذنجان ما يحسلوش. هنايا عندي ربع صدر تاع ال poulet haché، وهنا les épices اللي درناهم في la sauce، ما نديروش غير طوماطيش والملح. شوفوا واش درت، غير شوية قيس ال poulet برك parce que الباذنجان راهو déjà مالح. وهنايا نحكم سنيناتهم كيما درنا في la sauce نزيدو نديروها هنايا. وهنا عندي شوية تاع حشيش مقطفه هكذا، نزيدو لها حبيبه تاع ولاد الدجاج. وهنا يا خياتي نزيد لها 2 مغارف تاع la chapelure، واللي تحب تزيد لها الرز باش يجيها زاكي تغلي شوية رز وتحطه لها باش تزكالها la face. هنا خياتي عندي شوية تاع الماء هكذا شمخ يدي، و les boulettes ديروهم كما تحبوا، تحبوا كبار تحبوا صغار هكذا، واللي تحب تقليهم ديرهم تسخن الزيت وديرهم. انا ما حبيتش نعاود نقليهم هكذايا، نديروهم directement في la sauce. وهنا خياتي بعد ما la sauce tomate تاعي خلاص تواسات، نحط هادوما قسم يطيبوا ال poulet haché بالخف يطيب هكذا خياتي. دوك نغطيو عليهم شوية هكا نحيوهم يكونوا وجدوا. وهنا خياتي بعد ما طابوا les boules تاعنا تاع الباذنجان، ها هما واجدين ب la sauce tomate. وانا كيما قلت لكم اللي حبت تقليهم يزيدوا يطلقوا بنا على بنا، بصح حنا اكتفينا غير بطيابهم داخل القدرة داخل la sauce. نتمنى ان شاء الله يكونوا عجبوكم وتسيوهم. دوك ما قادرين نقول لكم بقاو على خير وتهلاو في روحكم.